السلام عليكم يا ثالث. اليوم نتحدث عن مجموعة جديدة من مجموعات الحيوانات. حتى اليوم رح نحكي عن مجموعتين. أول مجموعة بدنا نحكي عنها وهي الطيور. بدنا نعرف شو خصائص الطيور، شو بيميز الطيور عن غيرها من الحيوانات. صار في مناقشة بين الحيوانات. افتخر الطاووس يوما مخاطبا الطيور: أنا أجملكم. الطاووس بيحكي لباقي الطيور: أنا أجملكم، فجسمي يغطيه ريش مختلف الألوان، يعني ريش ألوانه جميلة. قالت الببغاء: وأنا لدي ريش جميل. قالت الحمامة: لا تتفاخروا يا أصدقائي، فكلنا طيور جميلة وبيننا صفات مشتركة. يعني كل الطيور زي بعض وفيها صفات مشتركة، وكل طير يوجد فيه ما يميزه. فإذا بنتحدث الآن عن خصائص الطيور اللي بتكون موجودة وبتميزها عن باقي الحيوانات. أول إشي، الطيور جميعها تتكاثر بإيش؟ بالبيض. جميع الطيور شو شايفين عليها من برا يا ثالث؟ الريش. الطيور دايما شو بكون إلها؟ أجنحة. شو بتستفيد من هاي الأجنحة؟ تساعدها على الطيران. جميع الطيور إلها إيش؟ زوج من الأرجل، يعني رجلين، زوج من الأرجل، شايفين هون، ولكن هم مش بينات. جميع الطيور إلها ذيل، إذا تركيبتها الخارجية كلها نفس الإشي. جميعها تتكاثر بالبيوض، وهذا بيميز الطيور عن بعضها البعض. يعني هاي عبارة عن دجاجة، هذا صقر، هاي عصفور، كلها إلها منقار. فإذا هذا التركيب اللي بيميز الطيور عن غيرها من الحيوانات. فإذا ماذا يغطي جسم الطائر في كل صورة؟ الريش. ما فائدة الجناحان للطيور؟ تساعدها على الطيران. كيف تتكاثر الطيور؟ بالبيض. إذا شو هي خصائص الطيور؟ يغطي جسمها الريش، تتكاثر بالبيض. شو أجزائها؟ لها جناحان، زوج من الأرجل، ذيل ومنقار، ومعظمها يستطيع الطيران. هون عندنا صورة حيوان، شو أجزاء؟ إذا هذا منقار، جناحان، ذيل، أرجل. من بين الحيوانات عنا حيوان واحد، أو من بين الطيور الأشياء اللي بتطير، الحيوانات اللي بتطير، عنا حيوان واحد مختلف ولا نعتبره من الطيور، نعتبره من الثدييات. فهو حيوان من الثدييات يستطيع الطيران، ينشط في الليل. إذا تركيبة جسمه نفس تركيبة الطيور، ولكنه لا يعتبر من الطيور. ينشط في الليل. عندما أنام أتعلق بأرجلي ويكون رأسي للأسفل. فمن أكون؟ الخفاش. خفاش من الحيوانات، نعتبره من الثدييات لأنه يتكاثر بالولادة وليس بالبيوض. المجموعة الثانية نتحدث عنها وهي مجموعة الزواحف. سألت معلمة الصف الثالث طلبتها: لماذا سميت الزواحف بهذا الاسم؟ شو حكوا؟ لأنها تزحف على بطنها. إذا زواحف تزحف على بطنها. فبدنا نتعرف على خصائصها. عندي هون مجموعة من الحيوانات اللي بعتبرها من الزواحف. هذا التمساح، حربة، أفعى، وسلحفاة. الخاصية المشتركة بينها أنها جميعها تزحف على بطنها. كذلك جميعها في إيش تتكاثر؟ بالبيوض. بعضها إلها أرجل، ولكن بعضها شو ماله؟ ليس لها أرجل. فإذا هل لجميع الزواحف صور أرجل؟ لا. كيف تتكاثر هذه الزواحف؟ طبعا بالبيض. ماذا يغطي جسم كل منها؟ الحراشف. فهذه خصائص المشتركة بين الزواحف، إنه أغلبها لها جلد جاف مغطى بالحراشف، تتكاثر بالبيض، وأغلبها له أرجل قصيرة، ولكن بعضها الآخر ما بيكون إلها لأنها أصلا ما بتمشي على أرجلها، بينما هي تزحف على بطنها. السلحفاة زي ما احنا شايفين بالصورة، شو بيغطيها من فوق؟ درع. شو بتستفيد من هذا الدرع؟ لحمايته من الأخطار، وتساعدها طبعا كمان على النوم. فإذا لحمايتها من الأخطار والنوم. طبعا هم بيحكي لك تحدث عن حيوانين زاحفين، بإمكانك تختار أي حيوانين وتتحدث عنهما، طبعا للي حابب، يعني مش للجميع، وتشوف شو وجه الشبه والاختلاف بينهما. إذا هاي خصائص تكون مشتركة بين الزواحف جميعها، ولكن ممكن اختلافات بسيطة. مثلا هون لو بدي أقارن بين التمساح والأفعى، تمساح الأوجه التشابه، الاثنين بغطي جسمهم الحراشف، اثنين يتكاثرون بالبيض، بينما التمساح له 4 أرجل، الأفعى ليس لها أرجل.